معاهم فاتصلوا بيا قالوا لي احنا عايزين بعض اللعيبه يحترفوا، فبعت لهم بعض اللعيبه يعني هايل. قعدوا معاهم فتره. وبعد كده اتصلوا بيا قالوا لي عايزين حضرتك تيجي يعني ان انا ادرب هناك فرقه. تمام. فرحت هناك دربت فرقه كيوت سنتر يونيفرسيتي تكنولوجي، فرقه جامعه كيوت، وفرقه في خطا بارك، وفرقه جون فوشيا، وكانت في مدينه بوليفنتاين اللي هي فري ستيت، اللي هو لو حضرتك في كان في فريق المحليين في كره القدم كان جه وعمل لقاء في كانوا لعبوا هناك في فري ستيت. تمام. لما هو كابتن وائل رياض. ايوه كانوا بيلعبوا في المقاطعه دي في فري ستيت في مدينه بوليفونتاين. وبس هو يعني قدر الله ما شاء فعل لما جم هنا يعني كسبوا المنتخب المحليين يعني. فانا كنت اقطن في هذه المنطقه ودربت اكثر من فريق جامعه كيوت، وفريق في خطا بارك، وفريق جون فوشيه، ودربت هناك فتره يعني. وبعد كده طيب، من خلال خبرات حضرتك العديده ومن خلال وجود حضرتك دلوقتي في الاتحاد في لجنه المدربين، ايه ابرز التحديات اللي بتواجه رياضه الهوكي في مصر، وازاي نمزج ما بين العلم من حضرتك كاستاذ جامعه وايضا كمدرب هوكي، ازاي اللي احنا نمزج ما بين الناحيه الفنيه والناحيه الاكاديميه ونجني ثمارها في الفترات القادمه؟ تمام. هو حضرتك يعني جيتي على النقط يعني ما شاء الله يعني. هو احنا عندنا فرق عظيمه في رياضه الهوكي ومتربعه على العرش القاره يعني، في فريق الشرقيه، وحتى فريق طائرات، وفريق الصيادين، وفريق اتحاد الشرطه الرياضي فاز ببطولتين، وفريق الشرقيه للدخان ايسترن كومباني فاز ببطولتين. فاحنا متسيدين على صعيد الفرق الانديه يعني القاره. لكن هو المنتخب عندنا منتخب مصر الناشئين بيصعد كاس عالم الناشئين، وبنفوز يعني بنبقى في المركز الثاني بعد الجنوب، لان كان في يعني بيصعد فرقتين لكاس عالم الناشئين. لكن هو الفريق الاول اللي دايما بنتصادم بفريق جنوب افريقيا لانه اغلبه محترفين في اوروبا وكده، فبنبقى في المركز الثاني. بس ان شاء الله مع التطور اللي يعني بيشهده الاتحاد حاليا، ان شاء الله نقدر ان احنا نتفوق عليهم، لان احنا تفوقنا عليهم قبل كده في اولمبياد لما جينا صعدنا اولمبياد اثينا 2004. فان شاء الله نقدر ان احنا نتفوق عليهم في الاولمبياد يعني صعود اولمبياد ان شاء الله امريكا، وصعود لوس انجلوس، وصعود كمان يعني في بطوله في شهر 8 في اغسطس، دي بطوله افريقيا مؤهله لكاس عالم كبار، اللي احنا نفسنا ان احنا نصعد فيه، لان كاس العالم اتعمل 15 مره كبار لغايه دلوقتي لسه لم يشرف لنا ان احنا صعدنا كاس عالم كبار. لكن ان شاء الله احنا ترتيبنا ال 17 على العالم، وجنوب افريقيا ال 11، بجهد كده ان شاء الله نقدر نوصل لكاس عالم ونوصل للاولمبياد القادمه. ازاي نطور بقى رياضه الهوكي بالزبط. يعني كاستاذ جامعه وكلاعب وكمدرب وكحكم، ان لابد ان الملاعب تنتشر. يعني هو مشكله رياضه الهوكي في مصر حاليا ان ندره الملاعب. يعني جنوب افريقيا فيها ملاعب كتيره جدا، يعني الاماكن اللي انا ذكرت لحضرتك في بوليفنتاين في كل جامعه وفي كل مدرسه وفي كل عندهم صحيح كل مش ملعب واحد، ملعبين وثلاثه. فهي دي مشكله كبيره جدا. لابد من انشاء اكثر. كان في عندنا استاد القاهره الدولي ده كان مفرخه لبناء اللاعب الهوكي. يعني انا اتربيت في استاد القاهره الدولي. كنا قبل ملعب الزقازيق كان ما يتعمل كنا بنسافر حد واربع من كل اسبوع، الفريق كله فريق شرقي، وبنتمرن على هذا على هذا الملعب اللي كان يعني بيستضيف بطولات كبيره جدا، بطوله اخبار اليوم وبطوله مصر اليوم وبطولات كبيره جدا. فاحنا نفسنا الملعب ده يرجع تاني. هو فين الملعب ده؟ هو في مجمع السادات. طب ما هو موجود يعني موجود بس الارضيه اتاكلت اللي هي السجاده، عايزه اعاده عايزه سجاده. نفسنا بس السجاده دي. فين الاتحاد؟ فين وزاره الشباب؟ فين الاتحاد يبعت يعني. والوزاره كانت عملت ان هي من حوالي 3 سنين بعد بطوله افريقيا اللي فاز بيها الشرقيه بنين وبنات في 2019 ان هم يعيدوا بعض الملاعب ترميمها. يعني بداوا بملعب اتحاد الشرطه الرياضي، وكان في الخطه برضو ملعب الشرقيه، وفي الخطه استاد القاهره. بس هم بقى عملوا لجنه نزلت عملت ان هو الملعب كله
يتفور بالمدرجات بكده فاحنا لا، احنا عايزين السجاده بس. السجاد ليه ممكن يكون ربما يكون في بعض المشكلات الفنيه ممكن المتاثره على الحضور الجماهيري او حاجه ممكن يعني انا برضو، بس هو يعني ايه، ما انا ما يعني ما اللي انا فيه ان انا بس نفسي السجاده تتغير. يعني السجاده تتغير ويبدا